الاخوان كما كتشوفوا اليوم جبت لكم المليح ديال الكوزينة. اليوم عندنا الاخوان هاد البوين ديال الكوزينة مخلط تبارك الله اللهم بارك فيه كوكوطات كاميله. المهم ما نحرقش عليكم مراحل الاخوان، نبداو على بركة الله باش نتعرفوا كاملين على هاد السلعة وشنو كاين فيها. اول حاجة نبدا لكم بها الاخوان اللي هما هاد الكوكوطات هادو. كما كتشوفوا عندنا اول كوكوطه الاخوان اللي هي هذه. بالنسبة لهاد الكوكوطات هادو راه ال nouveau، هادو ما اخر ما كاين في الكوكوط، ما كاين لا صفارة لا حتى شي حاجة، ما كاين لا حل لا سد. هادي كدير لها بحال هكا اوتوماتيك هكا كتحل. انتم الاخوان هي بجليده ديالها بكل شيء. الكوكوط مازال نقية تبارك الله كما كتشوفوا راه تقريبا بحال جديدة. السدان ديالها راه ساهل، كتحطها بحال هكا وتجمعها. انتم هذه هي الكوكوط ديالنا الاخوان كما كتشوفوا راه مطبوعة من التحت، ها هي راه كوكوط مطبوعة الاخوان. هذه 6. وعندنا الاخوان الكوكوطات العاديين ولكن راه inox، كلهم inox ماشي الومنيوم. كاينه هذه جديدة الاخوان كما تشوفوا، هذه ما عمرها تستعملات، ها هي Royal Suisse. هذه الاخوان كتشوفوا التقرقيب، هذه راه اليدين ديالها اللي محيدين من هنا هما كاينين في وسط منها. بالنسبة لهذه انتم القياس ديالها. وكاينه هذه كبيرة الاخوان، هذه تبارك الله اللهم بارك راه cocotte blindée، la marque ديالها اللي معروفة وغنيه على التعريف، la marque SEB يعني فرنسا الاخوان. cocotte blindée تبارك الله. ما عندناش غير هذه، كاينه هذه اللي قدها حتى هي تبارك الله اللهم بارك، حتى هي la marque SEB يعني ها انتم راه مضوبلين هادو الاخوان راه inox. وكاينه هذه صغيرة شي شوية الاخوان، شوفوا تبارك الله كيفاش دايرة، كوكوط اللي ناضيه. هذه حتى هي كيتجمعوا لها اليدين بحال هكا، عندها واحد البطونه هنا منها كتجمع اليدين. بالنسبة لهذه حتى هي la marque SEB. هذه الاخوان راه في وسط منها كلشي ديالها، يمكن الصفاره ديالها راه في وسط منها. ودابا الاخوان غادي ندوز لكم الكاميلات. بالنسبة للكاميلات راه تبارك الله كلهم ثقالين وكلهم مضوبلين. عندنا هذه الاخوان شوفوا كي دايرة، هي مضوبله. عندنا هذه تبارك الله blindée ما تقدرش تهزها، حتى هي ها هي مطبوعة ومضوبله. كاينه كذلك هذه، كاينه هذه غارقه، كاينه هذه الاخوان ها هي غارقه، كاينه هاد الصغيرة. وعندنا الاخوان هاد ال service تبارك الله اللهم بارك اللي كيتكون من اربعة ديال القطع، كاينه الصغيرة، كاينه المتوسطة، وكاينه الكبيرة، وكاينه هذه اللي plat. بالنسبة لهذه هي وهذه راهم عندهم غطايه وحده لانهم service واحد الاخوان. كما كتشوفوا هذا service ناضي تبارك الله وثقيل و blindé ومطبوع من التحت. ودابا غندوز لكم مفاجاة اللي كاينه في هذا الفيديو الاخوان، اللي هما دابا هاد المكنات ديال العطريه. بالنسبة لهادو راه معروفين وغنيين على التعريف، هادو راه Moulinex الاخوان la marque ديالهم، هادو راه فرنسا ثقالين. كاينين ثلاثة البياسات كلهم خدامين، كاين هاد الليمونيه وكاينه هادي وكاينه هادي، هادو راه هي كتبرك بحال هكا كيخدموا. عندنا الاخوان احسن بياسه كاينه هنايا واللي هي هاد الماكينة القهوة الاخوان، la marque De'Longhi المعروفة وغنيه على التعريف، بياسه اللي ساويه تبارك الله، هذه راه ساويه الثمن الاخوان، ولكن ماشي مشكل زدنا لكم مع هذا البوين هذا باش تنفس القضية. كاينه هاد la machine ديال الكافي الاخوان، هذه كابسيل ها هي اكسبريسو، هذه الاخوان راه معروفين حتى هما وغنيين على التعريف، بياسه اللي مازال نقية تبارك الله. كاين هذا البلاطو هذا ديال ال inox، وعندنا واحد البياسه اللي ناضيه تبارك الله، هذه الاخوان جوج في واحد. ها انتم عندك هنايا هاد البلاصة اللي حرشه لا بغيتي تسقلي فيها ولا شي حاجة، وعندك هاد البلاصة هذه اللي رطبه الاخوان، هذه اللي بغيتي دير فيها les crêpes ولا شي حاجة. بالنسبة لهذه الاخوان راه ديال الكرانيت مازال نقية تبارك الله كما كتشوفوا. ودابا غندوز لكم لهاد les paninis. بالنسبة les paninis الاخوان عندنا ثلاثة البياسات نقيين تبارك الله، هذه عندها الزيادة والنقصان من هنايا ديال السخونيه. عندنا هذه فيها جوج ديال الزيادات والنقصان، فيها هنا الفوق والتحت. بالنسبة لهذه حتى هي الاخوان كما كتشوفوا راه ناضيه تبارك الله. وكاينه كازانوفا الاخوان حتى هي نقية اللهم بارك. كما شفتوا الاخوان البوين ديال اليوم راه بوين ناضي تبارك الله، مخلط ديال التفريشه ديال المحل. عندك شي موحر بغيتي تزوقو راه هذه هي السلعة اللي بايعه راسها، ما كاينش شي بياسه هنا اللي تشيط لك. هاد السلعة هادي راه كتباع كاملة complet كما كنقولوا. انتم الاخوان ضربوا على السلعة اللي كاينه باش تعرفوا التفاصيل ديالها. عندنا الكاميله، عندنا الكوكوط، عندنا المقيله، ماكينة القهوة، الطحانات ديال العطريه، les paninis، ماكينة القهوة. الاخوان الشعار ديالنا اللي كتعرفوه كاملين بالي قبل ما يسالي، اللي جا الاول غادي نسر معاه في هذه البركة هذه. وتحياتي لكم وشكرا لكم، كان معكم خوكم كريم، نشوفوا فيديو جديد ان شاء الله.